إذا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وتحية صباحية لكم جميعا أينما كنتم، كل من سوف يشاهد البث حاليا وكل من سوف يشاهد البث بإذن الله سبحانه وتعالى لاحقا، سواء كان في حساب مهارات مسندم أو مسندم لمهارات الشباب. وتحية كذلك للأستاذ المبدع أحمد يعقوب البلوشي المشرف على هذه المبادرة الجميلة. وحياكم الله، أنا أخوكم علي بن زايد المدحاني، يا أهلا وسهلا ومرحبا. ومعي اليوم أحد الشباب المميزين في مسندم وتحديدا في ولاية مدحة، أخوي محمد بن علي بن سعيد السعدي. مرحبا فيك، حياك الله يا أبو جاسم، نورت حساب المبادرة. نوركم، طال عمرك، وجزاكم الله خير على هذه الفرصة للمشاركة. الله يبارك فيك. ونحن حقيقة نفخر بالشباب أمثالكم، لهم بصمة في الولاية، والله يبارك. يعني نحن الهدف هو تشجيع الآخرين كذلك. نعم. ايجاد قدوات وتشجيعهم على انهم يبذلوا شيء واناره نوع من الطريق امامهم يعني. بجاسم، نحن طبعا من الاشياء الجميله نحن نعمل مع بعض بفضل الله سبحانه وتعالى باذن الله تعالى. والحمد لله نحن درسنا من الصف الاول نعم. الى ثالث ثانوي مع بعض. نعم. سابقا الان يسموه الثاني عشر الحين. نعم سبحان الله. وفضل الله سبحانه وتعالى. وانت حقيقه كنت مشارك في كثير من الانشطه في المدرسه. صحيح. وحتى انت كنت ترأس بعض الاحيان كرئيس الصف. نعم صحيح. يعني سابقا هذه الامور وايد نعم موجوده يعني. نعم. ممكن الحين ما نعرف كل شيء قليل منها، لكن اول قبل في رئيس الصف ومشرف وما الى ذلك يعني. في الانشطه الاجتماعيه كنت الثقافيه. اشتركنا نوعا ما بعد حتى في الكشافه. يعني ايام كان مسرح مثلا موجود في المسرح، وكان في تويانا في المسرح كان؟ اي نعم ما شاء الله. مسرح، والاخ كان الله يرحمه راشد يسبيت معنا. نعم ما شاء الله. اي نعم. كانت في جميل يعني. تذكر الاستاذ ابراهيم ما شاء الله يا رحمه الله. نعم كان موجود. صحيح. نعم. اذا طيب هذا يعني تعتقد انه مساله مثل هذه مهمه للشباب؟ نعم مهمه جدا، انك مثلا تدخل في هذه الانشطه والدورات الموجوده اللي تنظمها يعني المدرسه. لانها تسقل الشخص مثل ما تقول مهارات وقدرات مستقبليه. صح. يعني في المستقبل مثل تكون له الجرأة، تقوي شخصيته أيضا، شخصية الشخص، خاصة في مرحلة مثل يعني وقت الدراسة وهو صح. طالب. فينشأ هو صغير عنده الجرأة في التحدث، الجرأة في المشاركة، الجرأة قوة الشخصية أيضا. صح. نعم. يعني هذه الأمور. وأنت بعد صرت نفعتك في الخطابة، أنت كنت أيضا في بعض الأحيان تقوم بالخطابة في المسجد. نعم نعم الحمد لله. هذه جاءت مرحلة يعني ما نقول متأخرة بعد الدراسة ولله الحمد. انضمينا إلى مثل ما تقول وزارة الأوقاف والشؤون الدينية بعقد المكافأة، وحاليا الحمد لله نخطب. وكان مثل ما ذكرت ليه الدور من البداية يعني هي صقل المواهب. يعني أنت تؤيد أنه أيضا حتى المختصين والقائمين على بناء الشباب انهم يهتموا بهالمرحله اللي هي العمريه في سن المدرسه. بلا شك. لا بلا شك، اني بالعكس اؤيد رايك الاستاذ علي بالنسبه انه مثل يهتموا بانشطتهم، الانشطه حتى في المراحل السنيه، مثل حتى في الابتدائيه من البدايه يعني مثل. وخاصه في بعض الاشخاص عندهم مهارات مثل ما تقول فطريه. صح. يعني يمكن سبحان الله سبحانه وتعالى الله اعطاه موهبه. وفي صحيح. بعض الاشخاص لا مكتسبه. صح. كيف يكتسب هذا الشخص؟ بهذه الدورات والانشطه اللي تقوم فيها المدارس او يقوم فيها النادي او اي يقوم فيها مثل ما تقول المختصين بذلك. فهذه تسقل فيهم، هذه تعتبر هذه مكتسبه. وايضا حتى اللي عنده مثلا يعني الموهبه فطريه يتعلم ويزيد يتنمى. يمكن يكون عنده فطريه مثل موهبه، لكن تكون مثل خارج يعني ما تقول الفائده مثل ليه، فبالعكس يسقلها مثل بهذه الطريقه. وجانب اخر كذا من حياتك بعد، نحن انت درست وتدرجت في حتى الوظائف، وانت الان ما شاء الله مشرف اداري في مركز مدحة الصحي. نعم. ودائما نحن نقول قوه الشخص من قوه الوظيفه كذلك يعني. صحيح. ما شاء الله شخص بهالقوه وهذه القياده. نعم. اصبحت الان عندكم انت ايضا عندكم مبادرات كثيره في نادي مدحة، انت نائب الرئيس. نعم صحيح. وفي عضو في الفريق الخيري، امين سر الفريق الخيري. نعم. وكثير من الاماكن انت مشارك فيها يا نائب رئيس يا كذا،
ولك دور فعال في كثير من الامور يعني. فعلا مثل دائما مثل انا منذ الصغر ولله الحمد مبادر واحب يعني مثل الامور التطوعيه. يعني انت كانك تقول للشباب كرساله تقول لهم توجه لهم نصيحه انهم يبادروا الانضمام الى، يعني اذا قال لهم المعلم ترى انا رئيس اللجنه التعليميه في النصر، ونحن نقول نعطي رساله عامه للجميع لكل الطلبه وين ما يكونوا يتابعوا هذا الحساب كرساله تعليميه. رساله تعليميه اولا للشباب انهم يبادروا ما يخجلوا يعني. اول شيء مثل يكونوا قويين الشخصيه في الانضمام الى الدورات والى مثل ما تقول اي شيء سواء كان تطوع ولا كان موهبه تطوعي، اي شيء تطوعي ينضم له ويكون هدفهم اولا واخيرا مرضاة الله سبحانه وتعالى. نعم. يعني خاصه مثل الاشياء التطوعيه دائما تكون فيها ما يكون فيها ماديا. قد يحصل الاشياء الماديه بعد ذلك، لكن يكون الهدف الاسمى هو رضا الله سبحانه وتعالى. نعم. والثواب من الله سبحانه وتعالى. بهذه الطريقه يكون هو عنده والاخلاص الله سبحانه وتعالى صح. في الموضوع، فبيكون مثل مبادر في كل عمل خيري. صح جميل. حتى منذ نشأته هذا الطالب كل ما يقوم فيه يحتسب اجره عند الله سبحانه وتعالى، وهذا هو المفروض انه طريق المسلم. صحيح. المؤمن مثلا انه يكون عمله الهدف الاسمى فيه انه مرضاة الله سبحانه وتعالى ونيل ثوابه. راح يعمل باعمال صالحه، بيعمل ويقول قول صالح، وبيكون مطمئن وبيكون مثل نافع لمجتمعه. فعلا. نعم فعلا. نسال الله يعني يرزقنا العمل الصالح والقول الصالح. امين امين امين. ايضا في جانب من الحياه، يعني انت عندك الان ماجستير. نعم في الشريعه صح؟ نعم لا الحمد. نعم. والبكالوريوس كان في الشريعه؟ البكالوريوس في الشريعه. البكالوريوس هذه يعني من زال انه مثلا قسم تربوي او طلاب، فلا بد الطالب يعني مرحله يعني حتى الجامعي يعني هذا نصيحه يستفيد من الجامعي. مرحله الدراسه ومرحله هذا لابد فيها معاناه ولابد من صبر. وانتم كنتوا تداوموا؟ انا كنت الساعه 2 مثلا. نعم. وبعدها راكبين سياراتكم وذاهبين الى دبي. الى دبي يوميا. نعم ندرس في دبي مشوار. نعم. وترجعوا مثلا بالليل. نعم بالليل وبالباكر دوام. وانتم متزوجين. نعم. وعندكم اسر وعندكم اولاد. فهو كان مثل ما ذكرت صعب، لكن يسهل مثل ما ذكرت انه مثل ما تقول لابد من الصبر. صح. ولابد انك انت يكون لك هدف. يعني قد يكون احد الطلبه عنده جانب مادي ضعيف. نعم. قد يكون عنده البعد. نعم. قد يكون عنده الغربه، انت تقول لهم صبروا. لابد من الصبر حتى تنالوا الشهاده. نعم لابد من الصبر حتى مثل يكون في الدرجات العلى في الدراسه وفي مجتمعه. والصبر اعتقد يصقل حتى يخلي الواحد عنده لما يصير حتى اداري ولا قائد. نعم. عنده نوع من الجلد، يعني ما ياتي الامور بالسهل ففاهم. بيكون مثل فعلا بيكون مثل اقوى، عنده مرونه وعنده كذا يعني. نعم اخونا فعلا يعني كلامك. فيكون مثل قادر تحمل مسؤوليه. صحيح. مستقبلا عندما يكون صابر ويحس بلذة مثل هذا العلم اللي تعلمه، يعني خاصه يوم يستلم الشهاده. خاصه شعور جميل صح؟ شعور جميل. نعم جدا. نعم. يلبس هذا البيشت ولا كيف الملابس هذا ولا الاحتفال، يعني الجميع يعتمد فيه. نعم. وتروح هذه المعاناه كلها يعني ينسى، حتى بالعكس يعني يمكن كل طالب جامعي يحس بعد فتره انه يحن للدراسه. صحيح. وذاك وصلت. نعم. الماجستير. نعم. اذا نحن نامل باذن الله ان شاء الله تكون دكتور كذلك يعني. ان شاء الله تعالى. يا رب كذا يعني. اذا هي نصيحه نحن من خلال نحن نختم فيها باذن الله سبحانه وتعالى من خلال هذا اللقاء مع الاستاذ المبدع ابو جاسم محمد السعدي. ونحن كان يوجه رساله للشباب، يعني سواء كانوا في المرحله الدراسيه في المدارس او كانوا في الجامعات، انه اصبروا على التعليم وانتم مثلا في ابتلاء، وهذه وظيفه. الان وظيفتك انت طالب، ولا شك ما حد يبي يقرا، ومعاناه ومتعبه، وقد يكون احد عنده ضائقه ماليه، وحد يكون من جانب اموره الصحيه، ويكون واحد بعد المكان او الغربه وما الى ذلك، لكن كل شيء له ضريبه. وبعد الصبر باذن الله سبحانه وتعالى هناك راحه في التخرج وكذا. وواصلوا كذلك المسير. الوطن بحاجه الى شهادات وبحاجه الى مهارات، واهتموا كذلك بالمهارات اللي هي الاخرى، مثل ما كان ابو جاسم الله يحفظه كان عنده في المسرح، وكان ويانا في الكشافه وفي بعض المهارات. يعني وين ما تكون عندك تحصل لك شيء خيري وشيء فيه تطوع وشيء فيه عمل، انت بتسقل نفسك. والاذاعه المدرسيه بتكون عندك نوع من الجرأه، نوع من القياده، نوع من المهارات اللي ما تغنيك عن الشهاده. يعني هذه المهارات بروحها احسن عن الشهاده بكثير، ولا نقلل من شان الشهاده، لكن المهاره
قوه اليوم، والمهاره هي قياده وهي علم يدرس كذلك للاخرين. نعم. كيف يتصرف في المصاعب وفي الازمات وفي الامور. حتى في السي في ابو جاسم يكتبوا لهم انا قادر اشتغل تحت اصعب الظروف. فعلا صح. اصعب ظروف ما ياتي كذا، ما لده ما بالشيء بالصعب ياتي يعني. الازمات وغير ذلك. الازمات وغير ذلك. نعم. شاكر لك، وما في شك نحن نفخر بوجودك عندنا في مركز صحي مدحه بقياده حقيقه الدكتور احمد نعم. المدحاني رئيس المركز. وانا يعني شهادتي فيكم مجروحه يعني. جزاك الله خير، نشكرك. ونحن نفخر، نحن لبنه من لبنات، والان عندنا مركز تدريبي كذلك باذن الله تعالى. نعم. في المركز يعني. باذن الله تعالى. وكوادر ما شاء الله من النخب. نعم. في المجتمع. فبيئه جميله اللهم بارك يعني. ونحن كنا اخوان ولحمه طيبه لابعد الحدود باذن الله تعالى. نشكرك. ونحن نتعلم منك ابو جاسم كذلك. الله يبارك فيك. جزاك الله خير. القياده من الامور هذه كلها ان شاء الله في دورات تدريبيه في المركز، وحتى بنقوم فيها في الاداره، وان شاء الله تعالى والقادم اجمل باذن الله سبحانه وتعالى. اجمل باذن الله تعالى. اذا شاكرين لك ابو جاسم. العفو. الله يبارك العفو. فيك. جزاك الله خير وكلماتك حقيقه نبراس على هذه الفرصه يعني. نشكرك، ودائما انت متالق صراحه. الله يبارك، تعلم منك. الله يبارك فيك. لنا الشرف. نشكرك ونشكر مثلا ونشكر حساب مبادره مهارات مسنده من الشباب بقياده الاستاذ المبدع احمد يعقوب البلوشي. اذا شكرا جزيلا لكم، وشكرا لكل من بيتابع البث باذن الله سبحانه وتعالى لاحقا. واذا باسمكم كذلك نشكر محمد الحبيشي مشرف الاداري في مركز مدحه الصحي. واتمنى لكم حياه سعيده مليئه بالانجازات ومليئه دائما الاهداف الجميله والتطور، سواء كان تطور من مهارات او من كذلك جانب اكاديمي. اذا نهاركم سعيد، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.